يا مساء الفل عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. الفيديو بتاع النهارده وصفة بسيطة جدا وسريعة. هنعمل كبدة مشوية مع بعض، من غير شواية ومن غير فرن، وكمان طرية جدا وحاجة في منتهى الجمال. اول حاجة بنات، الكبدة معايا مكونات بسيطة جدا. الكبدة معايا مقطعاها شرايح عريضة ونقعتها في شوية لبن، في حدود مثلا نص ساعة ساعة، وبعدين رحت صفيتها بالمصفاية بالشكل ده لحد ما تتصفى تماما. هجيب بس التتبيلة بتاعتي، هخليها بسيطة جدا عشان مش عايزة اي حاجة تأثر لي على طعم الكبدة. هو فص توم واحد، بصلاية صغيرة جدا على الكيلو، ونص طماطماية زي ما انت شايفة كده. هتبشريهم بالعين الصغيرة، بالمبشرة يعني بالعين الضيقة، لحد بقى ايه، ما تكون معاكي بالشكل ده. شوية لبن يا بنات في حدود ربع كوباية، وهتنزلي عليها بالبصل والطماطم اللي انت ايه بشرتيها. مش موجود لبن تقدري تستغنى عنه وتكتفي بالبصل والطماطم والمية اللي هتنزل من البصل والطماطم. هتتبلي بقى الموضوع ده بملح وفلفل، 7 بهارات، ممكن بهارات لحمة يعني، لا ده لا ده، وحتة هريسة كده، وبرضو ربع معلقة كده من الكمون، على ربع معلقة من الكزبرة، على رشة بقى كده من جوز الطيب. هتكون حلوة جدا وريحتها تحفة. هتحطي طبعا عصير ليمون، وبرضو ايه معلقة كده من الخل. وبعدين بقى يا بنات هتروحي تنزلي فيها الكبدة بالشكل ده. ظبط الملح بتاعها وتبليها بقى لمدة ساعة نص ساعة. هتكون حلوة جدا. نيجي بقى يا بنات لطريقة التسوية. الطاسة بتاعتي سخنة، وفيها مادة دهنية بسيط علشان تديكي علامات الجريل الشوي. لو فيها مادة دهنية كتير يا بنات هتتقلي معاكي او هتتشوح معاكي، وايه مش هتديني علامات الجريل اللي انت شايفاها دي. هتنزلي بقى، ما تنزليش بالكبدة كلها مرة واحدة علشان احنا مش بنقلبها او مش بنقليها، يعني مش بنسويها زي الطريقة العادية. احنا عايزين بس نشويها. هحط مادة دهنية بسيطة زي ما شايفة، وهنزل بالكبدة واحدة واحدة بالشكل ده. مع التقليب بقى يا بنات، الجنب ده اول ما ياخد لون الجنب التاني مش بتاخد اي وقت في السوى. وكل اللي استوى بقى يا بنات هتركنيه على جنب بالشكل ده. هتركنيه كده على بعضه، وبرده ياخد تقليبتين كمان وهو متركن كده على بعضه. وبعدين ترفعيه من الطاسة، ما تسيبهوش لاخر التسوية علشان ايه، ما الكبدة ما تنشفش منك، او ممكن في وحدات من الكبدة تتلسع وتنشف. شايفين يا بنات، انا كل اللي استوى ركنته كده على الجنب، اديته برده تقليبة، وحطيت مكانه جديد في الطاسة بالشكل ده. وهتقلبي فيه وترفعي بقى كل اللي استوى ده. شايفة خد لون وتمام وزي الفل. فانت بقى ارفعيه من الطاسة، ما تستنيش عليه زي ما قلتلك علشان الكبدة ما تنشفش منك. يلا لو وصلت معايا لحد هنا اعملي لي لايك. وطبعا هتكوني مثلا ايه بتولعي فحماية او اي حاجة لو عايزة ريحة الفحم فيها. لو مش حابة ريحة الفحم فبراحتك، مفيش اي مشكلة. هتكرري طبعا يا بنات العملية لحد ايه ما كل كمية الكبدة تخلص معاكي. في اخر جزء يا بنات، ولو لقيتي كمان المادة الدهنية برضو نشفت وابتدت الكبدة تلزق والحوارات دي، حطي برضو حاجة بسيطة كده من المادة الدهنية. انا استخدمت ليا مسيحاها، تقدري تستخدمي زيت بس، او تقدري تستخدمي هو لا زيت لا ليا لا اي حاجة، ممكن دهون لا بس خلاص. انما سمنة مش حلو قوي يعني. بس بقى يا ست الكل ده في اخر التسوية، شايفة في اخر التسوية كده هتروحي تحطي كل الكبدة اللي انتي سوتيها وليمونة، وتروحي تعصري عليها ليمونة بالشكل ده اللي انتي شايفاه. يعني هترجعي كل اللي سوتيه في الطاسة، وبعدين بقى تعصري عصرة ليمونة كده مع تقليبة بالشكل ده. وترشي بقى شوية من الكزبرة او البقدونس، وخلاص على كده هتكون تحفة وزي العسل. وتظبطي طبعا الملح بتاعها لو محتاجة ملح. انا هنا بقى رشة كده من البقدونس، وبقى ايه
تقدميها بالهنا والشفا. تقدري تقدميها كده، تقدري تقدميها جنب مكرونة، جنب رز وسلطة، جنب مشاوي، اللي يريحك. هتكون تحفة وحلوة جدا. يا رب الفيديو بتاع النهاردة يكون خفيف عليكي وعجبك، وجربيها وبقولي لي رأيك. شكلها تحفة ويفتح النفس. واستنوني في فيديو جديد. باي باي.